السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح أسوي معاكم اليوم الخبزات الجنوبية بطريقة سهلة وجميلة، تختلف طبعا عن طريقة الخبزة الجنوبية اللي هي الحبة الكبيرة المعتادة. هنا عندي دقيق بر دبي واسترالي، وممكن نستخدم نوع واحد فقط. طلبت من الطاحون يعطيني كمية متساوية من النوعين. بسم الله نبدأ. معايا 3 كاسات من الدقيق البر المخلوط، مع 3 ملاعق من حليب البودرة، مع 3 ملاعق من السكر، مع 3 ملاعق من زيت الزيتون، مع ملعقة مو مليانة من الخميرة، ورشة الملح. نخلط المكونات الجافة مع بعض، ونحط الماء بالتدريج لحد ما نوصل لعجينة متماسكة ولينة. هذا شكل العجينة بعد 3 دقائق من العجن، وكل ما عجنت أكثر كل ما أعطتني نتائج أفضل وتخمير أسرع. راح أترك العجينة لحد ما تتخمر من ربع ساعة إلى نص ساعة. هذا شكل العجينة بعد التخمير. راح أحاول أقسم العجينة على عدد كاسات الدقيق، يعني أنا حطيت 3 كاسات، راح أقسم العجينة ل3 أقراص أو 3 خبزات. وممكن نستخدم الميزان في هذه المرحلة عشان تكون مقاس الخبزات مقاس واحد، أو نقيس بالنظر. شكلت الخبزات بشكل طولي وتركتها سميكة، وممكن نتركها أسمك للي يحبون لب الخبز. وراح أتركها في الصينية لمدة ربع ساعة تتخمر للمرة الثانية. بعد ما تخمرت بربع ساعة راح أشكلها بروس الأصابع، وعندي حبة بيضة مع شوية حليب، أو ممكن نكتفي بحليب أو حبة بيضة. وراح أدهن الوجه وأرش عليها شوية سمسم وحبة بركة.
راح أحطها في فرن مسبق التشغيل على 180 درجة إلى 190 درجة من فوق وتحت، ولو في مروحة بيكون أفضل، من 25 دقيقة إلى 30 دقيقة. ما شاء الله تبارك الله. وكذا صارت خبزاتي جاهزة من 25 دقيقة إلى 30 دقيقة. أجهز معاها السمن والعسل والمرقة، وممكن نحط اللبن والريحان، وبالعافية علينا وعليكم.